السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. لا فيديو تاع اليوم ان شاء الله غادي نحكوا على لي برودوي ديدغاطاسيون، كريمات ترطيب الوجه والجسم. هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نديرها كاين وحده متبعه عندي طلبتني قالت لي ديري لنا فيديو بوغ لي برودوي ديدغاطاسيون، استجابه لطلبها غادي نديرها ان شاء الله. غادي نبارطاجي معكم لي برودوي اللي نستعملهم انا واللي يعجبوني واللي توجور مداومه عليهم بوغ ليدغاطاسيون دو كور، سورتو رانا في لا بيريود تاع الشتاء. كيما نعرفوا كامل الشتاء سي اون بيريود اللي تخدم تخرج وجهها ينشف، لو كور تاعها ينشف. دونك غادي نبارطاجي معكم ليكسبيريونس ولي برودوي اللي استعملتهم انا وعجبوني. دونك اون كومونس. نبدو اول حاجه مع ليدغاطاسيون دو فيزاج. توجور نستعمل انا هذه دياديرمين، ديجا راها كامله، خصني نشري واحده اخرى. دياديرمين ليفت بلس هيدراتاسيون دو جور، كاين هي وكاين هيدراتاسيون دو نوي. توجور نشري لي دو جور اي نوي، خصني نعاود نشريهم كملولي. كاين هكا فورم دو بوات اون فير، وكاين هادوك تاع تيوب هادوك تاني كملاح، كاين اللي فيهم بي اش 7 بي اش 6. انا نستعمل هذيك اللي جايه تيوب بلون وفيها بي اش 7 بور لا بو غراس، هذيك مليحه. الترني بينها وبين هادو. هذه سي ليفت باش لا تبان لكم، ليفت هيدراتاسيون هيدراتون جور دياديرمين. كاين جور اي نوي، كاين لا كريم دو نوي تجي ثقيله على هذه جور تابسورب رابيدمون بار لا بو. النوي تجي عجبتني نوي بلوس كو جور، مي يليق تستعملوا لي دو. توجور يليق ليدغاطاسيون افون دو ميتر لو ماكياج ولا فون دو تان سبا، يليق ترطب وجهكم لي في. وهذه ليفت بلوس سي هي ابارتير دو لاج دو 30 ans. يليق لكم تديروا ميم دي فوا 25 ans، يليق تديروا لي كريم هيدراتونت à base de فيهم acide hyaluronique. هذا acide hyaluronique ينقص l'apparition des rides وهذوك لي ريدول تجاعيد ولا تجاعيد لابو، هذوك اللي يخرجوا لنا من الضحك ولا هذوك اللي يخرجوا لنا عند النيف، عند لو ني وتحت. دونك de préférence après l'âge de 25 ans 28 ans il faut mettre une crème hydratante anti-âge. mais في لا بوط تاع هادو تاع الاخر تلقوا يديروا لكم هكا كي طابلو هكا كي البارام لاج ديتيليزاسيون. شاك كريم فيها فورشيت داج entre l'âge de 25 ans et 45 ans par exemple, entre l'âge de 30 ans et 40 ans. باش تعرفوا نتوما شا يليق لكم كوم كريم تيوتيليزوه. هادو دياديرمين انا يعجبوني، شريت بلوزيور. هادي كملت لي، غادي نمشي نشري وحده كملتني، خصني نعاود رونوفليها. ومام عندي كونتور دي زيو، ما جبتهاش كونتور دي زيو تاع دياديرمين، هذاك ثاني كمليه. دونك ها هو كونتور دي زيو اللي قلت لكم عليهم لي في، مشيت جبتها لكم. هذه سي دياديرمين نيميرو 110 sérum anti-âge yeux, illumine, corrige les rides et atténue les pores. Contour des yeux, هذا il est bien les filles. Avant toujours de mettre le fond de teint, il faut hydrater la peau. ديروا une crème hydratante كيما هكا ولا اي crème hydratante وديروا contour des yeux. contour des yeux c'est la crème اللي ديروها حول العينين والكريم تاع الفيزاج. توجور ديروها وتخلوها تابسورب، عاد ديروا الفون دو تان تاعكم. تبان لي كل ما اعتنيتوا بالبشره تاعكم على جون كل ما لقيتوها في كبركم. دونك هذا هو رايي. والي موان شير هاد لا كريم. لي زوطخ تاع لوريال ولا تلقوهم ا 1800 ا 2000، هذه انا نشريها نو ديباس با 1000 1200 1000 كريم دو جور. تبان لي سي ان طاريف ريزونابل. تشرو كريم دو جور اي كريم دو نوي ما تقاملكمش. وهذا تلقوه ا 95 90 85 ما يديباسيش. دونك يشد لكم، ديروا غير شويه يلي يضغط لابو.
كيما قلت لكم انا نشري سوا هذه تاع ديرديرمي سوا لوطخ اللي جايه توب اون بلون فيه الفير وجاي البوشون تاع روز. جو بونس ديرديرمي بي اش 7 هذيك سي بور لا بو غراس الي اكسيلونت مي ديروها تابسوربيها لا بو رابيدمون كونتريرمون هذه تابسوربا في لا بو بصح ابري 1 à 2 minutes الاخرى غير ديروها منا تابسوربا. والكريم دو نوي كيما قلت لكم جايه فيسكوز جايه ثقيله بزاف جايه ديروها في الليل لي ريباراتريس. وليفت هذه كيما قلت لكم à base d'acide hyaluronique pour prévention des rides باش الوقايه من التجاعيد. دونك كملنا مع لو فيزاج. pour le corps انا توجور نستعمل لي هادو كاع ما يخطونيش لي تاع ايف روشي ايفيدونس سوي ليكسير كونو دامور كاين بليزيور لي تاع ايف روشي لي ملاح هادو ليدغاتاسيون تاعهم ملاح. ميم هادو تاع جاردن دو موند كيما هذا جاردن دو موند هادو ملاح وماشي غاليين بالبزاف. هادوك توجور هادو جاردن دو موند نشري كيما هكا نشري كوفري او حليته باش نشري كوفري فيه لي 3 برودوي نقام لي موان شير. فيه لو لي فيه 200 ملل وفيه جيل دوش 200 ملل وفيه او دو تواليت فيها 100 ملل. هذا ينقام لكم انا خلصته 4500 تلقوه 4500 تلقيته ديرنييرمون في السونتر كوميرسيال تاع السينيا فهران حلو ماغازان تاع ايف روشي دايرين 3700. اتونسيون لي في تكملوا تخلوني. دونك بور ليدغاتاسيون تاع لو كور كيما قلنا كاين هذا تاع ايفيدونس كاين هذا تاع سوريزيي كاين تاع ميكسا بيبي كاين ميكسا ملاح هذاك اللي جاي كنت نستعمله بكري كاع جاي اللي تاع ميكسا جاي اورانج قابسه تاعه. كاين نيفيا كان عندي العام اللي فات هذاك البلو جاي لقيت لا فوتو غادي نحطها لكم. البلو جاي لو فلاكون تاعه فيه 400 ملل هذاك الى اكسلون. كاع لي تاع لو كور اللي استعملتهم شي كيما هذاك اللي عندها لابو تنشف لها في الشتاء تستغنوا كاع على لي زوطخ برودوي ثقيل جاي مي ديريه في لابو تشربه دونك باردون دونك تشربه لابو تولي لابو تري ليست. دونك كاين بور دو كاريتي هذه نستعملها جينيرالمون القدام تاعي حاشاكم لي في دي فوا مي نشفو. ما تنجموا تستعملوها بور لي ليفر مي نشفو يتشقوا هذه جايه ثقيله بيو. وكاين برودوي لي تو الموند هضروا عليه هذا ويل جونسون هذا مليح بصح انا ما استعملتهش بزاف. هذا ابري ميت ايبيلو لو كور تاعكم تنجموا ديروا كاع في لو كور لابو تاعكم تولي كوم لي بيبي ميم اللودر تاعه مليحه تخرجوا من الدوش. كاين ميم هذا تاع هذا شباب لي هذا ايف روشي مونوي فيه لودر تاع المونوي. هذا ويل دو ماساج دو تستعملوه في ميم الشعر تاعكم نجموا تستعملوا فيه ويل دو مونوي ريحته شابه. انا مانيش مستعملتها بزاف باسكو راني نستعمل هذا اون سي مومون. هذا هذه اون ويل سيش تاع نوكس بوشون تاعها راه رايح ما بقى فيها والو. هذه الي اكسيلونت لي في بور لو فيزاج بور لو ديروها منا تنشف منا تابسوربيها لابو بور لو فيزاج بور لي شوفو بور نجمو تستعملوها ميم كاع لو كور. كاين هذا لو بتي فلاكون دو 50 ملل هذا يدير 2000. وكاين هذاك لو غرو فلاكون مي تشرو هذاك لو غرو فلاكون دو 100 ملل هذاك ينقام لكم بلو ايكونوميك جو بونس 3000 كالك. دونك ولي في اللي ما عندهاش لو بودجي ولا كاين ميم هذوك لي كريم نيفيا سوفت هذيك ميم هذيك نيفيا سوفت كانت عندي مليحه نيفيا سوفت ولا دير واحد 500 دينار ولا 450 دينار. كاين ميم هذوك لي كريم هذاك البو تاع كريم سنوناس
تاع الجيري هذا كيدير غير 15000 ولا 20000. وهذيك لا اكسلونت مليحه تاع ماء الزهر كاين، وكاين تاع ويل دوليف. كريم بور لي ما كاينه عندي هذه شريتها في ان كوفري، فيه الجل دوش، فيه لو لي، فيه هاد لا كريم، فيه كوماج بور لو كور. هذه مليحه، هم سبا محال تلقوها. سينون كاينه كان افون كانت عندي هذيك تاع فارماسي ميم فارماسي، تلقوا دي كوفري فيهم لو لي جل دوش. لو لي تاع فارماسي لي اكسلون، شامبوان جل دوش وسون موان شير. كاع لو كوفري يدير 1500 150 الف. ولا كريم بور لي مان تاع فارماسي تاني مليحه، هذيك تاع اباز دو ماء الورد ولا الورد. هذه كانت عندي الي اكسلونت، تحس بلي فيها الفازلين من الداخل. كما قلنا لي في هذه لا فيديو تاع اليوم، دعموني باشتراك في القناه ولايك لا فيديو، بارطاجوا القناه تاعي مع اصدقائكم. هذه لا فيديو تاع اليوم، ان شاء الله تلاقوا فيديو جديده. السلام عليكم.